الأصل أو الينبوع تبقى هي اللغة العربية أي لغة الضاد. هذا استرسال جميل، لكنني أود إذا شئت لي يعني أن تماشيني في ذلك، أود أن أوسع الشرفة دكتور بن سالم من زاوية حديثك عن محمد أركون. أنت يعني أوردت كلاما لأركون فيما يتعلق بمسألة اللغة العربية والهوية الحضارية وكذا، لكنني أعرف أن لك كتاب يتحدث عن الاستشراق في أفق انسداده، وربما أنت أو سواك صنفوا محمد أركون أنه يعني سليل هذه المدرسة الاستشراقية أو كذا. فما دمنا على ذكر محمد أركون، كيف تقوم إنتاج المفكر محمد أركون بشكل عام؟ هو طبعا سأظلمه إذا ما لخصت كل عطاءاته وكتابته في كلمات قصار، لكن أقول بأنه استنى لنفسه طريقة أي مستشرق آخر. الحلاج اشتغل باسينو اشتغل على الحلاج، أرنالديز على ابن حزم، شارل بيرلا على الجاحظ، هو اشتغل على مسكوي. يعني نفس النهج، يعني بدأ مع مسكوي. ومن جهة أخرى طبعا هو حاول أن يقول أو أن يدعي بأنه جدد، ولا يتبرأ من الاستشراق، يقول إنه ليس مستشرقا، ويعتبر أنه جدد لأنه كان دائما يدعو إلى إعمال كل المناهج في العلوم الإنسانية من لسانيات وسيميائيات وتاريخ، بالأخص تاريخ الحوليات وسوسيولوجيا وعلم النفس التحليلي وما شاء الله من العلوم. وكان فكره برنامجيا، يبرمج، لكنه لم يكن يعني يطبق ما يدعو إليه. حتى في قراءته للقرآن كانت قراءات يعني مجتزئة لا أقل ولا أكثر. فنعتبر بأن العلم الحقيقي ليس هو الدعوة إلى مثل هذه افتتاح، هو انفتاح حقيقي، ولكن طبعا العالم هو الذي يدعو وفي نفس الوقت يطبق. هو لا مقولة يكررها في كتبه، يقول بأن أنا أفتح طريق ثم أدعو من يأتي بعدي من تلامذة أو من هذا كلام سهل، يعني أي واحد يمكن أن يقول أنا أفتح الطريق وعلى الآخرين أن يسلكوه، لكن لابد أن يعطي المثال، أن يعطي الحجة بأن هذا الطريق سالك وأنه قابل لأن يسلك مع الاختصاصات. يعني صارت طبعا الاختصاصات لا يمكن للفرد أن يحيط بكل هذه العلوم وبكل هذه المناهج إلى آخره، فهو عنده موضوع محدد، وطبعا يحاول حسب الاستطاعة أن يلقي عليه ما استطاع من أنوار كاشفة، لكن لا يمكن أن نشير إلى الأوراش وإلى المسالك وأن نقول للآخرين هلموا ادخلوا إليها. ومشكلة محمد أركون كمنت بالذات في هذا العمل، والآن صار يعني يكرر نفسه، يدور حول نفس الدائرة، مع العلم أنك علميا في المحصلة لا تخرج حقيقة بطائل. وهذا لو كان هناك متسع من الوقت. دعني أكون لئيما بعض الشيء في الأسئلة وأشاكسك. هل تعتقد بأن تكوينك العلمي أستاذ بن سالم في السوربون، ويعني ربما تلمذتك على يد بعض المفكرين الذين ينهجون منهجا آخر أو ينطلقون من منطلقات نظرية مختلفة عن المنطلقات التي تشربها مفكر مثل أركون، ربما أيضا يعني طبقات أخرى في تكوينك لها علاقة ربما بالماركسية، لها علاقة بالنيتشوية وكذا، هل لهذه يعني الطبقات في التكوين المعرفي أثرها في طريقة تقييمك أو نظرك لمحمد أركون؟ لا، شوف، هو في كل شيء يقول ربي زدني علما، متفقين، اطلبوا العلم ولو في الصين. وطبعا الذهاب إلى الصين ليس لطلب الشريعة الإسلامية أو فرائض الوضوء ونقائض الهدوء، هو لطلب العلم الصيني كما هو. كذلك الشأن بالنسبة للمناهج الأوروبية. طبعا نحن نحاول أن نوسع دائرة معرفتنا وأن ننفتح، ولكن علينا أن نقف بإزاء كل هذا الموقف النقدي، لأنه هو أساس الفكر وهو أساس الثقافة.
الثقافة التي ينعدم فيها النقد والفكر الذي ينعدم فيه الفكر الذي ينعدم فيه النقد لا يؤدي إلى شيء. فإذا ثم عندما ننفتح على الغرب ليس على كل الغرب ولكن على ما نعتبره ده إجرائية ده فائدة، وبعد ذلك هو نفسه نتحاور معه. وعندما نستوعب كل هذا يكون أو نستبطن كل هذا يكون هذا الاستيعاب كذلك خاضعا لضوابط وخاضعا لمعايير ومقاييس. كأنك تريد أن تقول بأن يعني الموقف النقدي في الفكر موقف مهم، ويعني أعتقد بأننا ما دمنا نتحدث في مشهد الفكر العربي، وأنا أعتقد بعض الأفكار التي طرحت الآن تقترب من يعني ما تم طرحه في كتابك ثقافة الحجر. أنت في هذا الكتاب نقدت أصحاب المشاريع العربية وسميت منهم ربما أركون وسميت الجابري وكذا، ونقدتهم بأنهم لا يقرؤون يعني لا يقرأ أحدهم الآخر. هذا ليس أنا الذي أقوله، لا تجد أبدا، هذا فقط في الهوامش، ارجع فقط هي مرآة. لا تجد على وجه الإطلاق في هامش هذا أو ذاك إشارة إلى هذا أو ذاك. بما تفسر ذلك؟ هل هي عدم قراءة؟ وأضف إليهم عبد الله العروي كذلك. تصور أن عبد الله العروي له كتاب اسمه مفهوم العقل. عندك العقل الإسلامي والعقل العربي، تتصور أو تفترض أن بشكل بآخر ولو على نحو انتقادي أن يذكر الجابري، مع العلم أن المشروع الجابري كله كان قائما على العقل والعقلانية. لا أثر للجابري في هل هي عدم القراءة دكتور بن سالم، أو يعني القدماء كانوا يقولون المعاصرة حجاب، بمعنى أن المتعاصرين يعني يميل أحدهم إلى أن يشتغل بالتوازي ويحاول أن يضع الآخر في الهامش. ولكن في ذلك العصر لم يكن لا انترنت ولا تواصل. يعني تصور مثلا ابن رشد وهو في الأندلس كان يشكو من عدم وصول بعض الكتب التي ظلت في المنطقة العربية ولم تصل إلى الأندلس، ولكن يعيش هذا كعوز كخصاص. أما وأنك أمام هذه الكتب وهي متداولة ومطبوعة وتمحوها من أفقك ولا تذكرها، بالنسبة لي هذا يطرح قضية الاعتراف. واحد لا يعترف بالآخر وهكذا. فطبعا هذا شيء مؤلم. وأنا عندما كتبت أو كنت أمارس شيئا من الصحافة وكتبت الكتاب الذي أشرت إليه معهم حيث هم، حاولت أن أطرح مثل هذه القضية، وحاورت كل هؤلاء، لا الجابري ولا العروي ولا أركون ومجموعة كثيرة من المستشرقين من رودانسون وأندري ميكيل وغير هؤلاء، لمحاولة النظر. أولا طرحت هذا المشكل ديال كيف أن مفكرين في وسطنا لا يقرأ بعضهم لبعض، ويمكن أن يقرأ وأن